خرافيه، اقسم بالله خرافيه تحفه. انا كل يوم عماله اعلي اكتر. يوم كشري ويوم حواوشي، حاجه يعني شعبي. عارفين احلى حاجه ايه؟ ان انا بديكوا افكار لتاني يوم، يعني انتوا تاخدوا الاكله مني النهارده تنفذوها بكره. ولسه مخلل الجزر بقى. اهم حاجه مخلل الجزر. اهو وفاء عليها شويه مخلل جزر، اقسم بالله موز مش جزر، موز. فين يا وفاء؟ ايوه هو ده احلى موز. ايه ده؟ هم دول بس؟ عايز تاني انا قاعده في برطمان. البرطمان كل حاجه، البرطمان كله هنا. الصراحه ما ياكلش منه كتير عشان الناس. انا هاكل منه انا. طعمه حلو قوي قوي قوي. ولسه الحوش لما تدوقها هيعجبك قوي قوي. خد دي بقى. هات سكينه عشان نقطعه نصين. عايز تقرب؟ معلش يا كده؟ اوكي. عايز اقسمه نصين عشان نطلع كده اللحمه. عايز تبدا بالعجينه اللي هو الاسكندراني ولا اللي هو التاني اللي يعجبك؟ لا هبدا بده. ماشي. بس انا هاكل عليه جنب. ايوه انا سكينه يا ابني. سكينه يا بسرعه. خد العيش بتاعي. الحواوشي ليه ريحه مميزه عشان البصل؟ البصل وحاطه فيها لسه فلفل ايه؟ سكينه اللي بالطبق. لا امسكي يا ندى عشان اقطع انا لك. هاكل عليه جنب ده. استني يا حمد اقطع لك. تعالوا لي. انا استنى ماما هتقطع لك. اقعد استنى هاكل. صبر. ايه؟ عايزه ايه؟ مخلل عادي؟ عايزه تاكلي؟ مخلل ولا عادي؟ خدي. ايه ده بالمقص؟ اشمعنى؟ هيبقى اسهل كده زي البيتزا. الخبره بتفرق يا جماعه، والعلام حلو. العلم نور. العلم نور، والله العلام في الراس مش في الراس والله. صح؟ بقى دي نقطع استنى ورا أقطع. عايز من ده؟ عايز ده. لا اديله طبق يا محمد. عايز واحد بس. واحد بس اهو. سخن واحده. بتاع الدايت بتاعي ما نسيتش الدايت، هو اي نعم مش الشكل بتاعهم بس شغل. وكده كمان دايت نفسه العيش الاصفر. نقطع لمين تاني؟ تسلم ايدك يا وفاء. بألف هنا.